ليش الشباب يحطون صور بنات على بروفيلهم؟ وهل هم باد بويز ولا عشان الترندي؟ هذا اللي راح نعرفه في هذا الفيديو. لا تنسوا اللايك والاشتراك وإلى نبدأ. أو لا راح أشوف حسابات الشباب اللي حاطين بروفيلهم بنات، ومن هذول راح أتكلم عن حسين الخميس. خلينا نسميه حسين الجسمي عشان ينزعجوا. خدت مصر بسكوتك، ما تستخسرش فيها صوتك، بتكتب بكرة بشروطك، دي بشرة خير. قوم نادي عالصعيدي وابن اخوك البورسعيدي. طبعا حسين الجسمي عنده حساب رسمي عليه صورة أنمي، وكنت أقلب على حسابه لفت انتباهي هذه الصورة اللي عليها بومني من السيرك الرقمي. كنت أحسبه أنه حبيبته أو أخته، لكن طلع هو. فيا حسين الجسمي، تدري أنه بومني بنته؟ فإذا تدري ليش تحط صورتها بروفيلك؟ ممكن الناس تحسبك بنته، وهذا صار على الانستجرام. وبالنسبة لليوتيوب، تتذكرون ترند OMG X؟ Oh my god! It's بيجات سابيرو! عاوزين نعملك بني آدم يا كلب وانت مصمم. ما انا عاوز اعملك بني آدم، انت مصمم تبقى حيوان وكلب ليه؟ أكيد أغلبنا شافه في أولاد يغيرون صورهم لصورة هذه الشخصية، وأتوقع كلكم عرفتوها. ورسالتي للأولاد اللي يحطون هذه الصورة: ليش تحطون هذه الصورة بروفيل؟ ممكن الناس يحسبك بنته. لاني رأيت كثير تعليقات تقول أنه بنته وهو ولد. ومن اليوتيوب ننتقل للتيك توك. كنت أقلب، لقيت واحد مسمي نفسه فانز ليالي وهو اسمه عمر، وحطت بروفيله بنته. أنت صحي تحط بروفيلك بنت عشان تجيب شهرة عالية وتصير فانز لمسلسل فيه بنات. ورسالتي لا ولد حط بروفيله بنته. أنت اللي بتسويه حرام وكذا، أنت الناس تحسبك بنته. على الأقل حط صورتك نفس جنسك، كذا الناس تحسبك ولد حقيقي. وزلمي رايح وزلمي جاي. زلمي تتلي بين قطعين الطباع، زلمي رايح وزلمي جاي، زلمي تتلي بين قطعين الطباع. وبس هنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسوا اللايك والاشتراك وباي.